السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم فوزيه تي في. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا كاب كيك زوينين، مكونات موجودين في كل بيت، اقتصاديين. عندنا كاس لاروب ديال الزيت، عندنا وكاس لاروب ديال سنيده وفانيا، كيس ديال vanille، بيضاء من الحجم الكبير. ونخلطوا هادشي مزيان بخلاط يدوي حتى يبيض لنا الخليط. نزيدو قبيصه ديال الملحة لتصحيح الذوق، نسيت ما درتهاش في الاول. من بعد ما يتخلط لنا الخليط مزيان كنخويو كاس ديال الحليب حرارة المطبخ ونخلطو مزيان. ونخلطو مزيان ونزيدو الطحين على حسب الخليط. ونزيدو 2 معالق bombé ديال الكاكاو نوعية جيدة باش كيجينا الكيك زوين. نخلطو الخليط مزيان. والطحين ديما تنقول لكم على حسب الخليط، ديما الطحين على حسب القوام. كاين الطحين اللي كيشرب وكاين الطحين اللي ما كيشربش. من بعد تنزيدو معلقه كبيرة bombé ديال vermicelle، شوكولات vermicelle، وكنخلطو مزيان. كنخلطو مزيان وكنزيدو واحد المعلقة كبيرة ديال الخل باش كيجينا السر ديال الكيك كامل هو هذيك المعلقة ديال الخل، كيجي مفشفش ومنفوخ. من بعد ما كنخلطو مزيان كنكتبوا واحد الرقم على العجينة ديال الكيك ديالنا. ملي كيتكتب لنا الرقم صافي كنعرفوا بان الكيك ديالنا راه ناجح. الطاوه ديال الكاب كيك كنديروا لها الورقة ديالها وكنبداو نخويو الخليط ديالنا. من بعد ما كنعمرو الكويطات ديالنا بالخليط ديال الكيك كنزيدوه الشوكولا حبيبات من الفوق. من بعد ما كنزيدوهم كيولوا على هذا الشكل وكندخلوهم الفران. من بعد ما يطيبوا نوريهم لكم. ها النتيجة ديالهم من بعد ما طابوا، النتيجة ديالهم كيجيو تبارك الله ما شاء الله مفقعين وبومبي. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيجيو bombés ومفشفشين وكيجيو زوينين ولداد. الا جربتوهم بالطريقة اللي عطيتكم ما غاديش تبقاو تستغناو عليهم. لا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالي و commentaire وشي قليب بحالكم.